ووزير الصحة راه ما كاينه لا صحة لا مولاي بيه. وزير الصحة راه الصحة مزيانه عنده هو وعند بحاله وعند الناس اللي لاباس عليهم وعند اللي بحاله. وزير الصحة يجي يدخل هنا، يجي هنايا يشوف اش كاين. انا جيت هنايا مع 2 الليل، جبت بنتي مع 2 الليل، قال لك سير دير ليها الراديو، قال لك سيري الانزكان، ومالي الانزكان يصيفطوك الحسن الثاني، فهمتي؟ ملي كتمشي الحسن الثاني كيقول لك الراديو خاسر، سيري الحسن الثاني. ملي كتجي الحسن الثاني كيقول لك سيري انزكان. كتبقى نتايا بيناتهم بحال الطرونبيه كيلعبوا بيك. وفينا هو هذا وزير الصحه؟ فينا هو؟ فينا هو هذا وزير الصحه؟ فينا هو هذا المسؤول؟ فينا هو هذا المدير؟ يدير السر في تغازوت. اي، وهذا المدير اللي ديال هنا، هذا المدير على تتهضر معاه ولا توصلوا ولا توقف وممنوع، ما يعطيكش وقت، كيسحب راسو هو ما عرف شكون هوايا. وهذاك من تواضع لله رفعه. واش عندك واحد المسؤوليه؟ واجي وقف مرة دور دوره وجي طلع علاش كاين. وحنايا دخلنا من 2 الليل، من 2 الليل وانا كاينه هنا حتى 6 ديال الصباح. مشيت درت التحاليل على برا، لبنتي درتهم لها ب 600 درهم على برا. ملي جينا هنا عطاتني الطبيبة باش ندير التلفازه كاع، واحد الطبيبة الله يعمرها دار لقيتها هاد السبت اللي من غير هاد السبت. ملي جينا بغينا نديرو التلفازه ودخلنا البلاصة والراديو ما كاين حتى شي واحد، ما كاينش، الدنيا خاوية تما، مع من غتهضر؟ المهم من هاد الشيء كلشي كنقول اللهم ان هذا منكر، ويبدلوا هاد السمية ديال الحسن الثاني، حيت ما كيشرفناش نسمعوا مستشفى الحسن الثاني بهاد الهمجية وبهاد النظام اللي غادي به. الله ياخذ فيهم الحق. هاد الشيء راه حشومه. اخر مرة مشيت عندهم طلعت عند واحد البنت في بلاصة l'IRM، في بلاصة المنظار، هضرت معاها وداك الشيء، قالت لي، شفت في صاحبتها بحال ما قالت لها واش نهبط معاه، قالت لها هبطي معاه. مني هبطات معايا مشات عند واحد الطبيب مالي، هضرات معاه وداك الشيء، ويقول لي، هو كيهضر بالعربية، العربية ديالهم ثقيله، قال لي شوف، قال لي انا، قال لي غنجيك من الاخر، قال لي ميريزكو ميريزكو، قال لي الا ما عطيتيش الفلوس ما كاينش اللي غيشوف فيك. بهاد الاسلوب، بهاد المفهوم هذا قالها لي بحال ما هاك. انا نتحمل انا مسؤولية هاد الهضره. بحال هكا قالها لي، بحال هكا قالها لي، قال لي ميريزكو، قال لي راه ما كاينش اللي غيشوف فيك خويا. انا دابا حتى مسؤول ما كاين. ما كاين حتى مسؤول ما كاين. حنا تنوجهوا نداءنا للمسؤولين، ها المدير ديال المستشفى، ها وزير الصحه، ها الحراس العامون، ها المسؤولين على la sécurité، جيو. راه هاد la sécurité هادو راه اللي عجبهم كيدخلوه واللي ما عجبهمش راه ما تيدخلوش. راه الدار البيضاء اكبر مركز استشفائي جامعي، هذه فضيحة اخرى من فضائح قطاع الصحة في المغرب. راحت لها حرارة في الودن، درت لها سكانير، جبتها ليها هنايا. الدكتورة البنية عندها شي مشكل بالدماغ، شد البرا ديال الدكتورة قطعها بلوك 14. قال لي انت ما كتعرف الدولة البنية ديالك، قال لي انت ولا ديك الدكتورة اللي طيبين راه عندها مشكل في الدماغ. دابا البنية هي مشلوله في الدار، درت لها هذا العام جوج عمليات طول الراس، دينا لها الهرس، مشى لها الربع في المخ. دابا ما بقاتش كتقرا، دابا عندها 11 عام. دخلت المحكمة معاهم وتبان المحكمة اربعة الخبراء. الخبير الاول دار الخبرة ما قدمش الخبرة وضربت طلع المحكمة بغرامه، وتحكمت ثلاثة الخبراء اخرين وما داروش الخبرة وحكمت عليهم المحكمة انا بغرامه ماليه. ودابا البنية هي ضيعه، لا قرايه لا طفولة لا والو. يعني هذه البنية واش حقها ما غاديش تاخذو؟ ها من قبل راه البنية راه ضاعت كلشي. ما خليت المستشفى ديال الجامعي ديال مراكش السويسي صيفط ال dossier ديالها لبرا، اللي صيفط لي ال dossier كيقول لي علاش البنت ما دارش العملية في الاول. عندك الفريق ال dossier ديالك، غنشوفوا ال dossier ديالك ونشوفوا نعاونوك. ان شاء الله، ان شاء الله، شكرا. ما يبقاوش يضحكوا على الناس. الراديو مصايب، التلفازه مصايبه، السكانير مصايب، حتى شي حاجة ما مصايبه والو. كلشي قال لك خاسر. علاش غيكون خاسر هادشي؟ ولا حتى كيمشيو ياكلوا ويمشيو عادي، يجي يقول لك اجي راه الراديو تصايب. هذاك اللي هضرتي معاه شاد التليفون connecté، اللي هضرتي معاه انا ما مسالياش ليه. واش الفقير خصو يمشي يموت؟ علاش زعما علاش كيقول لك كلشي خاسر؟ شكون كيقولها لك؟ شكون كيقول لك خاسر؟ اه هما الداخل كيقول لك خاسر. عطاتني rendez-vous داك النهار، دابا عطيتها الورقة قالت لي انت ما كايناش كاع، ما دارش الفوتوكوبي وحطها هنا. ايوا قولي هاني انت. حشومه هادشي اللي كيديروا، حشومه. حنا جينا اليوم ملي سمعنا البارح بان راه كلشي مصايب، جينا على اساس باش نديروا التلفازه ونديروا الراديو، كنتفاجئوا بان حتى شي حاجة ما كاينه، كلشي هو هو. علاش la sécurité كيشد عندك الوراق؟ علاش ما يشدوكش عندك الطبيب؟ الكفريه ما عندناش باش نمشيو للمصحات ونمشيو. انا دابا عندي ولدي صافي غنحيدها، انا خايفة باش نحيدها هنايا، ما غاديش نقدر نحيدها هنا. اش نمشي نطلب الناس باش تمشي clinique؟ ما يمكنش. ها هما دابا، ها هما، فينا هما؟ يلا فينا هما؟ مشكله، ها هما دابا la sécurité تيعيطوا عليا، تيقولوا لي ما ديرش معاهم ال live، تيقولوا لي ماك مسطي. يلا دابا مشكلة، كلشي لاعب هنا، ال sécurité كلشي. دابا غنمشي دابا 3 شهور، ها هو عندي rendez-vous تقريبا، عندي urgent، ما عرفتش غندير معاهم والله. تيقول لك كلشي كاين، كلشي موجود، كلشي الناس مليوحه. السيد هو مسكين تا هو مليوح هنا غادي يموت دير الميكا. ها هو داك ال sécurité ما عندنا ما نديرو ليه. قال لك الا مشيتي وقفتي معاه ولا شي حاجة راه غادي يموت لك في يديك وغتولي غادي للحبس. راه ال sécurité هما اللي محاكمين. راه وزير الصحة خصو يدير شي حل. واش حنا غنبقاو ديما نهضروا على الفساد، ديما نهضروا على الفساد؟ الفساد راه كثر. ولا تخاصمتي معاهم يعيطوا لك دابا البوليس. راه جاي غير بزز، جاي من طماريس، جاي غير بزز. ودابا من عرفاتني عندي l'AMO، هي راه كانت غدوز ليا، صيفطني 3 شهور. والاحوال خص وزير الصحة يجي على غفلة ويدخل باش يشوف على عينيه. حنا ما تنبغوش نخسروا الصورة ديال البلاد، ولكن راه بزاف اخويا، بزاف الفساد راه ديما كاين. ميريزكو راه معروف بالفساد، راهم الناس ينعسوا في الحيوطات تما، حشومه هادشي. حنا من البارح جبنا وحده مريضه، الليل كله حنا كنهضروا غير مع ال sécurité. تتبغي واحد من الاطباء تقول له اشرح لي غير الحالة فين واصله، ما تيشرح لكش. تبغي تشوف المريض ديالك تيدخلوه تيسدوا عليه. تنبقاو حنا في مواجهة مع الناس ديال الامن الخاص، في العوض اللي غنكونوا مواجهة مع المسؤولين ومع المدير ديال المستشفى ويخرج ويعطينا حنا واحد الجواب اللي مقنع ويشخص لنا الحالة ونعرفوا روسنا مع من كنهضروا. واش الامن الخاص مخول ليه انه يجاوبني انا كمواطن؟ هذه الحالة بغينا الحكومه، بغينا المسؤولين على القطاع الصحي يجاوبونا ويعطونا جواب خاص لهاد المواطنين اللي كينتظروا اجوبه. راه داكشي اللي وقع في اكادير راه كاين في المدن المغربية كاملة. انا جيت من واحد المستشفى ونقول الاسم ديالو، مدينة برشيد، انا جيت فيه ما فيه لا اطباء لا سكانير لا تلفازه. نداء المسؤولين، المستشفى ديال مدينة برشيد يجيو يشوفوه ويقولوا لنا راه حنا كاين ولا ما كاين. ما كانش حنا راه غادي نشوفوا شي مدينة اخرى نعيشوا فيها. المهم حنا سمعنا واحد الوقفة احتجاجيه، جينا لبينا النداء حتى حنا من الناس اللي مراد، جينا نهضروا. ولكن انا النقطة اللي فهمت في هذه الوقفة الاحتجاجية بان الدولة كتعني يعني رجع لداركم تنعس، ما كاين لا صحة لا والو. واش هاد الناس الزوينة اللي جاية اليوم جايين حضاره، عندنا واحد الساعتين بغينا نوصل ال message ديالنا غنمشيو. علاش جايبين هاد القوات كاملة وهاد البوليس اللي كيعفطوا عليا؟ انا راه كاين الفيديو. ماشي كيفاش حنا في القرن 21، فرعون مات، هتلر مات، يعني خاصنا نحبسوا حنا هادشي ديال العنف. عفط عليا البوليس يقول حشومه داكشي اللي داروا لينا. اذا كيعني بان الدولة ما استجابتش المطالب ديال الشعب كامل من طنجه للقويره، يعني الصحة ما استافدتش ليه. اقسم لكم بالله النهار اللي تربحوا الملف ديال الصحة غتولي عندكم دولة. الصباح يجي ولي العهد على غفله، اقسم لك بالله تيتحط حتى 1000 سكانير هنايا. صلي وزير الصحة نقول انا نتحمل المسؤوليه. وزير الصحة راه ناعس النعسه ديال اصحاب الكهف. ووزير الصحة على الاقل كان يعطي واحد ال message للداخليه يقول لهم ما تهبطوش كاع هاد العسكر. وغتحس بان الدولة بغات تسنط لك.